Bonjour tout le monde. Alors, dans le cadre de la formation de Microsoft Office Word, on va travailler sur un document multimédia dans lequel on va mettre en forme le texte, on va ajouter les puces, on va ajouter les numéros des puces, le texte en colonne et la lettrine dans la première partie. Alors, le document qu'on va produire à la fin de la séance, c'est celui-là. Donc هذا لو دوكيومون اللي غنخدموا عليه هو هذا اللي كتشوفوا معايا هو l'objectif هو le résultat final. بالنسبة لو texte, donc concernant le texte غادي نحطو في la description. Alors je vais le mettre dans la description, يعني c'est pas la peine باش تعاودوا انكم تكتبوه. هذا لو دوكيومون هذا لو texte غادي نكتبوه كاين عندنا في description. فوالا اذا نحطو الدوكيومون ديالنا à droite وغادي نخدموا على لو texte عندنا هو عندنا à gauche. إذا بالنسبة للتيتر غادي نديرو سيليكسيوني لو تيتر كنديرو أو سونتر ثم غادي نزيدو ليه في لاطاي إي غرا. هذا هو يعني لي زوبسيون اللي غادي ابليكيو على لو تيتر. بالنسبة لو بروميي باراغراف on va agrandir le premier paragraphe, la taille 14. Après, on va faire l'alignement justifié comme vous voyez. إذا هذا le document, le premier paragraphe. Le deuxième paragraphe, la même chose. كما كتشوفوا في l'objectif دائما في le résultat هي عندنا à droite هنايا. Concernant le deuxième paragraphe, comme vous voyez ici, alors je vais sélectionner le paragraphe, accueil, justifier le paragraphe, agrandir la taille en 14. Concernant les colonnes, alors mise en page, deux colonnes. Alors كما كتشوفوا معايا هنايا بالنسبة للباراغراف راه تقسم على جوج ولاو عندنا دو كولون في هذا الباراغراف هادي. ندوزو لو تيتر. Le titre, exemple de police de caractère, je le sélectionne. Je vais le mettre en gras, souligner et agrandir la taille. بالنسبة les exemples de police, alors كما كتشوفوا معايا أنا très important le style de la police يعني النوع ديال الخط. Je vais agrandir la taille وغادي نقلب على le style. هنايا تايم نيو رومان. Le deuxième هو comic sans MS. نقلب عليه في لا ليست ديال الخطوط. الخط يعني النوع ديال الكتابة كما كاين في العربية مجموعة ديال الأنواع الكوفي والأندلسي إلى آخره حتى الفرنسية فيها الأنواع ديال الكتابة. إذا كنسيليكسيوني هاد لو سيدا كونسول كنقلب عليها في لا ليست دي ستيل دو بوليس كنكتب لو سيدا باش كنقلب على لو مو يعني على الخط. سي بون. أريال ميم شوز هو باش كنكتبو الأغلبية أريال ولا تايم نيو رومان. وكاين عندنا مونوتيب كورسيفا. مونوتيب كورسيفا سي بون. بالنسبة لي بوس دابا هادوك العرائض اللي عندنا في لا ليست جو سيليكسيون تو لي زيليمون دو لا ليست يعني توت لا ليست. غنمشيو لي بوس كاين عندنا لي بوس اللي ديجا واجدين تمايا هما هاد العلامات اللي عندنا تما وهادو ديجا استعملتهم كيحطهم ليا لورديناتور تما. بالنسبة لي بغيتي تزيدو شي وحدين اخرين كديرو ديفينير بوس كتمشيو للسامبول كتقلبوا في هاد لا ليست هادي اللي كتشوفوا معايا بزاف ديال لي سامبول الرموز كاينين عندي بحال الدلطاس الراسين هادشي كتشوفوا الرموز على حساب لو سوجي اللي كو فو زيت اون تران دو تريتي. غادي نختار انا واحد لوبسيون هنايا في بوليس سميتها ويند جينز. هاد ويند جينز هادي فيها بزاف ديال لي زوبسيون كنستعملهم انا في لو تريتمون دو تكست ديال لي تكست اللي عندهم علاقه بلورديناتور. اذا جو في شوازير واحد لا مان qui prend un stylo à écrire غنحطها هنايا كوم بوس دو لا ليست. جو لو سيليكسيون هاد لو بوس هادي وممكن اننا نزيد ليها في لا تاي ولا جو في لو ميتر اون غرا. غنرجع لو دوزيام باراغراف قبل ما نكمل لو تريتمون دو تكست. كما كتشوفوا معايا عندي واحد المشكل انهم هاد لي دو بارتي هادو ولا هاد لي دو كولون نو سون با يعني سيميتريك ما كايناش واحد ماشي بحال دونك غادي نختار هنايا في هاد لابار باش يكون عندهم واحد القياس تقريبا. فوالا on est en train toujours de faire la mise en forme. نكوريجي واحد الخطأ هنايا دائما راه بورد كيسوليني لي فوت ولكن ممكن حتى حنايا اننا
La sabre هنا صحيح. Alors نمشيو ندوزو bon à savoir. Bon à savoir, je vais le mettre en gras. Le paragraphe suivant تا هو justifier et grandir la taille. نرجع bon à savoir نحط ليه تا هو la taille 14 pour unifier la taille pour tout le texte. Les autres paragraphes تا هما غنحط ليهم نفس الشيء اننا غادي ندير justifier باش ما نبقاش نعاودو la répétition ديال هاد l'opération هادي justifier tout le texte. من بعد غادي نديرو ajoute donc agrandir un petit peu la taille en 14. غنمشيو دابا لا ليترين. عندنا لا ليترين ال ولا ليترين بي. هادوك الحروف اللي تيكونوا عندنا في لي ريفو في يعني في لي جورنو تيكونوا كبار. جو سيليكسيون هذيك لا ليتر كما كتشوفوا معايا هنا انسيرسيون. كنمشي لا ليترين. لا ليترين دون لو تكست اللي داخله في لو تكست. هاد ال كتولي بحال هكا. لا ميم شوز بالنسبه لبي. بي تا هي كنردها بحال هكا. انسيرسيون ليترين سي بون. Voilà, donc j'ai terminé la première partie. Donc, en attendant la deuxième partie, donc, la deuxième partie, voilà, كما كنشوفوا واش la première partie c'est bon, بالنسبة la mise en forme, très bien. Après avoir terminé la mise en forme de document, on va passer maintenant à l'insertion des objets et la mise en page de document. Alors, concernant les objets, la zone de texte, l'image et le tableau. On va commencer par l'image. Je vais mettre le curseur là où je veux insérer l'image. Au début du premier paragraphe. Insertion, image. Je cherche donc le document qui contient l'image. Donc, il y a une formation Word Vidéo 2. de l'image. Je sélectionne l'image et insertion. ملي كنسيري ليماج هنايا كاين بزاف ديال لي فاصون باش كنسيري ليماج كتبان ليا واحد لا روبريك سميتها فورما كاينه الفوق هي اللي غتعقلوا عليها لان هذه هي فاش غنخدموا بالنسبه لليماج. بالنسبه لهاد ليماج هذه كبيره كنلاحظ انها كبيره غادي نمينيميزيها بهاد بواحد لو كوان inférieur à droite. Je sélectionne et je vais mettre cliquer glisser pour redimensionner et minimiser la taille de l'image. Après, renvoyer à la ligne, c'est carré, ou bien rapprocher. Voilà, donc la forme le format de l'image. Je vais intégré à l'intérieur de texte. C'est bon. Donc maintenant, on a mis l'image à côté du premier paragraphe. Voilà, donc voilà. Les modifications اللي درنا على l'image. غندوزو دابا la zone de texte. بالنسبة la zone de texte كاين عندنا حتى هي في insertion. Je vais mettre insertion zone de texte. كنانسيري كتلاحظوا بان ملي انسيريت هنا la zone de texte انها تحطات ليا في le premier paragraphe يعني ما تحطاتش ليا في le bon endroit. أنا je dois mettre le curseur là où je veux insérer la zone de texte. إذا كندير le curseur هنا كنمشي insertion je répète هنايا zone de texte. Voilà تحطات ليا دابا devant هاد la liste. هاد le texte هاد la zone de texte فيها واحد le contenu par défaut. ماشي مشكل غنخليه حتى من بعد نمسحو. بالنسبة لو باراغراف اللي غادي نديرها que je vais mettre dedans بالنسبة la zone de texte. Je vais sélectionner le texte bon à savoir. Bouton droit couper. غادي couper وغنحطو هنايا. نحيد هذاك l'espace supprimer. غنمشي la zone de texte. Je sélectionne la zone de texte. Je supprime tout d'abord. Supprime avec le clavier. Ou bien je vais mettre coller. باش remplace ça automatiquement. بالنسبة la zone de texte هي سهلة في المانيبيولاسيون ديالها. Je vais agrandir le texte donc كاع la mise en forme اللي ممكن أننا نطبقو على le texte le contenu de la zone de texte ممكن أننا نطبقو عليها نفس les modifications. Justifier le titre au centre gras et au centre. Bon.
غندوزو دابا لو طابلو. كاين عندنا لو طابلو كاين لتحت كيتكون من 4 ديال لي كولون، يعني 4 ديال الأعمدة و3 ديال لي لين. دائما ما تنساوش اننا نحطو لو كورسور البلاصه فاش بغيت نحط لو طابلو ولا اي اوبجي كنحطو هنايا. بانه سالت ليا لاباج الاولى، دابا غادي نهبط لاباج الثانيه لا دوزيام باج. دونك عندي 4 ديال لي كولون و3 ديال لي لين. دونك انسيرسيون كنمشي للطابلو كنختار داكشي اللي بغيت. فوالا. بالنسبه لا كولون الاولى غادي نصغرها، هي فاش غنكتبو داك بابيي. و les autres ils ont donc la même mesure. بالنسبه لهاد لا ليني هادي او هاد لا كولون هادي، جو سيليكسيون توت لي سيلول اي بوطون دغوا فيزيوني باش نردها في اون سول سيلول، باش ترجع ليا في نفس الخانه، واحد الخانه. كنكتب فيها بابي او ماجيسكول. Je vais saisir donc pour remplir le tableau. غادي نعمر الطابلو دابا بلا لو تكست اللي فيه type de papier, longueur, largeur, A4. هنا النوع ديال لي بابيي غادي نشوفوهم من بعد. A4 وكاين عندنا A3. A4 هو اللي كنستعملو بزاف، و A3 تيكون كبير في لي ميزور ديالو. دونك سيليكسيوني الطابلو كله، درنا غرا ثم سونطري. بالنسبه للبابيي، جو سيليكسيون بابيي باش نردها اوريزونتال. خصني ندير بوطون دغوا وكنقلب على لوريونطاسيون دو تكست. اوريونطاسيون دو تكست كما كتشوفوا معايا هو عندي هنايا كيعطيني دو زوبسيون. كاين عندي هنايا اوريزونتال وكاين عندنا دو فيرتيكال. كنختار فيرتيكال كندير اوكي. جو سيليكسيون تو لو طابلو et je vais l'aligner verticalement et horizontalement avec bouton droit. l'alignement كاين عندنا هاد l'alignement هادي. سي بون. بزاف ديال لي تريتمون ممكن اننا نديرهم في الطابلو، وبالمناسبه اننا غنخصصوا ليه واحد لا فيديو خاص بهاد لو طابلو. ندوزو دابا لا بوردور دو لا باج. لا بوردور هو لو كادر ديال لا باج. لو كادر كاين عندنا لا ميزون في لا ميزون باج. اذا حنا غندوزو دابا لا ميزون باج، غنمشيو لا بوردور دو لا باج. هو غنسيليكسيونيو بوردور دو لا باج. كاين عندنا لي موتيف وكاين عندنا لي ليني سامبل. غنختارو دابا واحد لا لين سامبل بالنسبه لو كادر اي اوكي. كما كتلاحظوا ان توت لي باج يسون انكادري بهاد لا لين هادي. حنا بالنسبه لي عندنا ان موتيف. هاد لو موتيف هو هذا، اختاريتو عنده علاقه بلو سوجي. فوالا. الا لاحظتوا بان لا لارجور ليبيسور انا اكزاكتومون ليبيسور ديال لا بوردور انها كبيره، ممكن اننا نقصوا لها في هاد لا لارجور ديال لا لارجور دو بوردور. داك ليبيسور ديالو كبير. وكتلاحظوا بان لا زون دو تكست خارجه على لو كادر، ممكن اننا نديبلاسيوها ان بتي بو فير لا ليست ونصغروها كوميم في لا طاي ديالها. سي بون مزيان. دونك حنا خدامين في لو تيكست في لو دوكيومون ديالنا، وحنا كنقادو في لي زوبجي كاينين داخل باش في لامبريسيون ولا في سميتو ما يكونش عندنا ان بروبليم. شنو بقى لينا دابا؟ بقات لينا لو فيليغرون. هذيك السميه اللي كاينه اللي ممكن تكون السميه ديالك انت شخصيا. فيليغرون كندوزو نبينو بعدا لا ميثود. فيليغرون كنمشيو فيليغرون بيرسوناليزي، كنأكتيفيو لو تكست اون فيليغرون. كنكتبو هنايا اما السميه ديال الشركه، اما السميه ديال لونتربريز ولا ليطابليسمون ولا الليسي باش خدام، باش تبقى دائما داك لو دوكيومون يكون محافظ على ديك لا بروبريتي ديالو. كنديرو اوكي. كنختارو اون كولور الا بغينا. غنلاحظوا بان هنايا ملي تكتبات مزيان دونك كاينه لا زون ديالنا انها غطات داك لو فيليغرون. علاش؟ لان عندها واحد لاغيغ بلون بلونش. غنمشيو للفورما ديال هاد لا زون دو تكست، غنحيدو كاع هاد لاغيغ بلون. غنديرو حنايا لو رومبليساج ديالو اوكان. وممكن اننا نديرو لا ترانسبارونس، غادي نشوفوه في لي زوتر فيديو ان شاء الله. اوكان رومبليساج. سي بون. بقات لينا لا كولور. غنمشيو دابا نرجعو لا ميزون باج. لا كولور دو لا باج. لا كولور دو لا باج سوا ممكن انه يكون اون سامبل
كولور، يعني كيما كتشوفوا معايا أي كولور ممكن تختاروا، ولا يكون دو كولور أو بليزيوغ كولور. غنمشيو حنايا أوتر كولور، غنمشيو بكولور، غنختار هنايا دو كولور ديفيرونت. دونك نتوما عندكم لو شوا تختاروا لي كولور اللي بغيتو، انا غير اختاريت هادو هازا، ندير اوكي سي بون. ها لو دوكيومون ديالي تقريبا سالا. دونك هادشي تقريبا اللي كاين بالنسبه لا ميزون فورم، بالنسبه لا ميزون باج، وبالنسبه لي زوبجي ديالي. غتلاحظوا واحد المشكل، ان هاد لوبجيكتيف ولا لي ريزولطا اللي كاينه اللي كنخدم عليها انها كاينه في واحد لاباج، وهاد لو دوكيومون اللي خدام دابا كنخدم عليه انه كاين في دو باج. هذا يعني كاين واحد المشكل هنايا ديال اننا لو تكست كبرناه بزاف، غادي نقصو في لو تكست. هادي سي لا بروميير شوز. درنا 14، غادي نبدلو، غادي نديرو 13 باش نصغرو، باش نربحو شويه ديال ليسباس. لا ميم شوز بالنسبه le paragraphe suivant, غنديرو F4 pour reproduire la dernière mise en forme. غنديرو F4 باش نابليكيوها. نفس الشيء بالنسبة لهاد لا ليست، je sélectionne la liste F4. Le suivant, le paragraphe suivant, ça y est, c'est bon. Le paragraphe suivant, la taille 13. Et le dernier paragraphe, la même taille. Donc بقات لينا واحد لا لين ديال الطابلو كاينه لتحت في لاباج الثانيه. اذا اشنو هي الطريقه اللي غنستعملو؟ هي لي مارج ديال لاباج. غادي نمشيو نصغرو شويه لي مارج ديال لاباج. هذه هي الطريقه اللي بقات لينا باش اننا نربحو لي سباس كاع في لي مارج اللي كاينين عندنا، لان لي مارج هما الهامش. غنمشيو لميزون باج، غنمشيو لي مارج، غنديرو بيرسوناليزي. دونك عندنا لا اون هو غادي نزيدو نقصو عندنا في سميتو في لا مارج، والثاني حتى هو هاد اغوش يا دغوات باش نربحو حتى هما فيهم البلاصه، نديرو 1.5. نفس الشيء بالنسبه لا مارج ادغوات، نديرو اوكي. دونك on a un petit peu donc gagné de l'espace, c'est bon. دونك l'espace كنحيدوه بسوبريمي، لا توش سوبريمي، باش تبقى لينا اون باج. دابا غادي نزيد واحد لوبجي، واخا ما عندناش في لو دوكيومون اللي بغينا نوصلو ليه، كاين غادي نزيدو من عندي. غادي نزيد واحد لوبجي اللي هو وورد ارت، غنكتب فيه استوس كما كتشوفوا معايا. يعطينا هاد لو تكست غادي نكتبو فيه استوس. دونك هاد لاستوس غنديرو اوكي. اون فوا كنحطو هاد لوبجي غادي يكون عندنا لتحت، غتحط لينا ابري لو طابلو، لان دائما تحط لينا à la fin. Alors je vais donc je vais le mettre en format carré ولا غنبدل ليه بعدا ليفي d'ombre. بالنسبه لهاد لوبجي وورد ارت بزاف ديال لي زوبسيون اللي فيه، دونك on a plusieurs possibilités بالنسبه لا ميزون فورم ديالو. je vais le cliquer glisser et je vais le mettre déplacer sur donc في هاد لوندروا هذا في هاد البلاصه، وغادي ندير بهذاك لو سيركل فيغ لا روتاسيون ديالو باش يكون عندي بحال هكا فيرتيكال، وغنحطو في لا فان ديال لي دو ديرنيي باراغراف بهاد الطريقه هادي. سي بون. Bien sûr, le format dialogue, c'est bon. Donc, on a terminé donc le document. On va l'enregistrer. Donc, déjà, normalement, كل option, كل حاجة درناها ولا زدناها خصنا نديرو enregistrer. دابا درت enregistrer le document final. Après, غادي ندير l'aperçu. Voilà, l'aperçu ديالو avant l'impression. دابا هكا غتامبريما، واخا ما كايناش لا كولور دو لا باج ممكن اننا نزيدوها. فوالا دونك لو دوكيومون ديالنا هو هذا. دابا غادي ندوز لواحد الحاجه اللي هي مهمه، هي كيفاش هاد لو دوكيومون غادي يبقى لينا، يعني غادي يبقى ما خصناش نبدلوه.
يكون عندنا فورما PDF. إلا كتسمعوا بفورما PDF يعني واحد الفورما اللي ما يمكن اللي غدير بيسي آخر غادي يكون كما كتشوفوا في البيسي ديالك ولا في البورطابل ديالك غادي تشوفوه في نوتر بيسي، ما عندوش علاقة بلو سيستيم. دونك غادي نديرو انغوجيستري وغنختارو في لو تيب PDF. فوالا غنمشي نقلب عليه هنايا في لو دوكيومون ديالي في دوكيومون، دونك PDF هو هذا. فوالا دابا هاد لو دوكيومون ما يمكنناش اننا نبدلو فيه الا باستعمال يعني برامج خاصة. فوالا لو دوكيومون ديالنا هو هذا، ممكن انك تصيفطو بار ايميل وتيبقى محافظ دائما على لا ميزون فورم ديالو. فوالا دونك هادشي اللي كاين تقريبا بالنسبة لهاد لا فيديو. Et merci pour votre attention. À la prochaine fois, Inch'Allah.